السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أم عبد الودود للطبخ والحلويات. إن شاء الله تكونوا كامل لاباس، تكونوا بخير. اليوم بإذن الله ما راحش نجيب لكم وصفة تاع الطبخ، راح نجيب لكم وصفة يعني لأولادنا نحتاجوها بزاف، وهي وصفة دواء، وصفة طبيعية يعني علموها لنا الأمهات نتاوعنا للأطفال. هذه الوصفة هذه خاصة للكحة، نحتاجو لهذه الوصفة. هنا عندي الكاس تاع لاتاي اللي راح نعبر به، انا راح ندير كميه صغيره لاني راني دايره من قبل هذه الوصفه للاطفال تاوعي. نحتاجو كاس سكر، نحتاجو كاس زيت زيتون، ونحتاجو كاس تاع ماء، ونحتاجو ملعقه من القرفه مطحونه. راح نروحوا طريقه التحضير. نبداو على بركه الله. بسم الله. راح ندير كاس تاع السكر، هذا تاع لاتاي. الاخت يعني تحب دير مقادير كبيره تكبر الكاس هكذا او تضاعف المقادير. كاس تاع السكر، وراح نديرو كاس تاع الماء، هذو راح نحطهم فوق النار، راح نشوفوا مع بعض. الان راني هنا درتو فوق النار. النار هنا راهي كيما راكم تشوفوا فيها متوسطه. راح نخليه كيما هكذا ونخلط حتى يذوب هذاك السكر ويبدا يغلي. هكذا كيما راكم تشوفوا راه بدا الغليان تاعو. راح نخليه يغلي شويه. الان راح نحط هذه الملعقه تاع القرفه بعد ما غلالي شويه. هذه كما راكم تشوفوا فيها ملعقه القهوه راهي ممسوحه. راح نحطها هنا فوق الماء والسكر ونخلط ونخليها تغلي حتى نشوفوا القرفه نتاعنا بدات تعقد مع هذاك السكر. لازم نخلطه. شوفوا هنا القرفه نتاعنا كي بدات تدير هذا الرغوه هكذا. لازم نخلوها حتى تثقل. يعني ينشف هذاك شويه من هذاك الماء. شوفوا هنا القرفه كيفاش راهي دير، راهي كل مره تزيد تعقد عندكم. هذه هي هكذا. شوفوا هنا كيفاش عقدت لي. راح نوري لكم. شوفوا هنا كيفاش راهي معسله وثقيله. لازم هنا نقعدوا نعسوا الخليط تاعنا. شوفوا كي يعاود ثقال. شوفوا هنا كيفاش الخليط تاعنا في راه يدير في الكسرونه، يعني يبين لنا باللي نشفنا كامل. الان نضيفوا هذا الكاس تاع زيت زيتون ونخلط. لازم نطفو تحت النار هنا ونخلطوه مليح. هكذا حتى نتحصلوا على يعني كي الشراب كيما السيرو تاع هكذا. شوفوا
لازم نخلطو مليح. راكم تشوفوه هذا هو. شوفوا هنا كيفاش عاقد الخليط نتاعنا، وبهذا الخليط تاعنا راه جاهز. شوفوا اخواتي الكريمات، الان هذا هو السر نتاعنا. شوفوا هنايا القوام تاعو كيفاش راه داير عاقد. هذا مليح للكحه، خصوصا الاطفال الصغار. هاي واش انا نديرها بزاف للاطفال نتاوعي، خصوصا في هذا الفصل، يعني الهواء يتبدل مره على مره وصدورهم يضروهم. هذه هي الوصفه تاع امهاتنا واجدادنا للكحه وللحمى، يعني نستعملها بزاف انا هذه، وراهي صحيه يعني طبيعيه ماهيش مضره. يعني هكذا يقدروا يحتفظوا بها في علبه زجاجيه معقمه يعني، ويحطوها في الثلاجه ويتناولوها 3 مرات في النهار، يعني صباح وفي الغداء وفي اثناء الذهاب الى النوم. نتمنى انها تنال اعجابكم وتجربوها. اذا كانت عجبتكم ماذا بكم تعملوا لي جيم اسفل الفيديو، تشتركوا معي في القناه ليصلكم كل ما هو جديد. ودمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.